اسعد الله اوقاتكم زبائننا الكرام. توفر مجهز الموديل اليوم، هذا الموديل من الاقتصاديات، يمتاز بسبع قطع. الچربايه مالته تكون بهذا الشكل، مع كوميديات اثنين تكون عندنا جانبيه. نظام الكوميدي بهذا الشكل يكون عندنا double بلوكه، السقف مالته يكون مع تعفير CNC. اما الزاوية تكون عندنا بهذا الشكل، بابتين بارتفاع الكنتور مع نقوش CNC، وقاطع يكون عندنا لسعة التخزين. كنتور يكون عندنا بهذا الشكل، يكون ارتفاعه 2.50 سنتيم والعرض مالته 3 امتار و15 سنتيم. جودة الاصباغ المستعملة تكون عندنا بهذا الشكل والنقاوة. الاصباغ البوية تكون عندنا مستعملة. الوجه مالته يكون عندنا MDF تارس بهذا الشكل 5 ملم يكون. الابواب الجانبية تكون عندنا مطرزة CNC.